قلت قضايا هواية حل الروح ابد ما حال، ابسط مشكلة ما القى حللها، بين وبين نفسي من انسأل ما اقول خانت بي وادم ما محسبلها، بيني وبين نفسي من انسأل ما اقول خانت بي وادم ما محسبلها، انا الما يحمل امه بوجهه من الصيح، وحملت اشياء منهم ما تحملها. الله يسلمك. وحملت اشياء منهم ما تحملها، قضيت لهم شغل ما يقضي مال سنين، وصور موتاي ظلت ما مكملها. ولو هذا التعب كله البنات الليل كان لبست عباية من الخجل كلها. الله. وما قلكم متت، لو ميت احسن كان، ولا هاي المصايب ما استاهلها. قلبي شلون ابدله، نيته حتى ارتاح، وانا الما عندي جرعة هدوم ابدلها، وانا الما عندي جرعة هدوم ابدلها. صغير وشيبت ما داخل العشرين، ولعيون السعادة ولا تمر لها. يا جرح استجن مو كافي فشله وعيب، ترى الشمات ابره وخاف اقرب لها. غروب بوجه تلقى من الصبح لليل، وغرفتايات اردد يا الله ادخلها. كنت الروح ادور بس عمل بي خير، وهسه على الخمر قمت انا ادور لها.